السلام عليكم خوتي، كيف نتوما بخير؟ شوفنا في الفيديو الاولاني التقديم ديال مايكروسوفت اوفيس اون جينيرال. هاد الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفوا فيه الدرس الاولاني ديال مايكروسوفت وورد. غادي نشوفوا جروب بوليس في اكوي. اليوم غنشوفوا هاد الجروب بوليس اكوي شنو نقدروا نعملوا به. عندنا واحد التكست جاهز اللي غادي نخدموا عليه. التكست فيه دي ديفينيسيون ديال بعض لي تيرم في الانفورماتيك بحال الفيروس والانتي فيروس. هاد التكست عندنا سامبل، خصنا نرجعوه بحال هيدا، نرجعوه مزوق وهداك مقاد بحال هيدا. شنو التغييرات اللي غنعملوها على هاد التكست هذا باش يرجع بحال اخر من خلال الجروب بوليس. اول حاجه نبداو بها، سيليكسيونيو هاد الباراغراف الاولانيه. اول حاجه نبداو بها هي الخط عندنا هنايا. هاد المربع هذا هو اللي كنبدلو فيه الخط. كاين هنا بزاف الخطوط، نتوما كتختاروا الخط اللي بغيتو. حنايا عملنا في التكست الاخر عملنا تايمز نيو رومان. حتى هنايا غادي نختاروا تايمز نيو رومان. كيف ما كتشوفوا هاد الخط تبدل. كاين هنايا هاد الفليش هادي كتختار منها الخط اكزاكتلي اللي خصك تينا. هنايا نتينا كطابيلو الطاي ديال الخط اللي خصك، وهو كيطبق لك. يعني هنا نتينا كتختار له الطاي. مثلا هنا غادي نعملو 14، ها هو عمل لك 14. كاين هاد ا كبيره و ا صغيره داياش، وهادي كنصغروا منها الخط وهادي كنكبروا منها الخط، يعني لا طاي. ولكن كاين واحد الفرق بين هادو وبين هادي. الفرق هو ان الا كبرتي بهادي ولا صغرتي بهادي كيمشي بالعدد زوجي، يعني كيكبر لك بجوج ويصغر بجوج. بينما هنايا تقدر تختار له تينا عدد فردي، مثلا 15 غادي يعمل لك 15. حنا نخليوها 14 كما عندنا في تكست اخر. شنو اخر كاين غا يعني كتغلط الخط كيرجع غليظ. هنكليكو عليها باش نشوفوا الفرق. احنا كليكينا كيف ما كتشوفوا هذا الخط هذا رجع غليظ. الا كليكيت عليها مره اخرى رجع كيف ما كان. حنا نخليوها غليظ. ندوزو اخوتي الباراغراف الثانيه. شنو نقدروا نعملوا فيها؟ وصلنا هنايا كاين هاد موديفي لاكاس، هاد موديفي لاكاس. شنو نقدروا نعملوا بها؟ كاين ماجيسكيل اون ديبي دو فراز، مينيسكيل، ماجيسكيل الى اخره. غنشوفوا اول وحده اللي هي ماجيسكيل اون ديبي دو فراز. الا كليكينا عليها ما غادي نشوفوا حتى فرق، حيت عندنا هنايا او اللي في الاول ديال الفراز اون ماجيسكيل ديجا. يعني باش نشوفوا الفرق نرجعوها بعد مينيسكيل. من خلال هاد مينيسكيل هذا كليكو عليها يرجع كلشي اون مينيسكيل كيف ما كتشوفوا. هذا رجعنا كلشي اون مينيسكيل. اذا دابا جينا كليكينا على هاد ماجيسكيل اون ديبي دو فراز غادي يرجعنا ماجيسكيل. غنشوفوا الفرق ها كما كتشوفوا دابا هاد رجعت اون ماجيسكيل. كاين ماجيسكيل هادي داياش. شنو الفرق بينها وبين هادي؟ هاد ماجيسكيل الا كليكينا عليها غادي يرجع لنا الباراغراف كامله اون ماجيسكيل. نجربوا نكليكيو ونشوفوا الفرق. كيف ما كتشوفوا رجع كلشي اون ماجيسكيل. وكاين واحد الطريقه اخرى باش يرجع كلشي اون ماجيسكيل. كنجيو لهاد الفليش هادي اللي جات تحت الكولور، كنكليكيو عليها، كنجيو بوليس ستايل اي اتريبي، كنعاودو افي، كنجيو ماجيسكيل، كنكليكيو عليها هنايا كيرجع لنا كلشي اون ماجيسكيل. اصلا هاد الفليش هادي قليل اللي كيستعملها، حتى جات مبيناش بزاف. هي فيها بزاف ديال الحاجات زايدين على اللي هنايا كاينين هنايا. ساعه نشوفوهم كاملين ان شاء الله. شنو باقي لنا هنا؟ كاين بروميير لتر دي مو اون ماجيسكيل، وكاين انفيرسي لاكاس. بروميير لتر دي مو اون ماجيسكيل يعني اي كلمه الحرف الاولاني ديالها كيكون اون ماجيسكيل والحروف الاخرين اون مينيسكيل. نجربوها كما كتشوفوا. انفورماتيك مثلا اي اون ماجيسكيل اللي باقي اون مينيسكيل، ريزو ار اون ماجيسكيل اللي باقي اون مينيسكيل. وكاين هاد انفيرسي لاكاس. انفيرسي لاكاس اللي هي العكس ديال هادي. كيفاش العكس ديالها؟ يعني الحرف الاولي كيرجع اون مينيسكيل والحروف الاخرين كاملين اون ماجيسكيل. نجربوها كما كتشوفوا. مثلا انفورماتيك اي اون مينيسكيل واللي باقي اون ماجيسكيل، ريزو ار اون مينيسكيل واللي باقي اون ماجيسكيل. حنا نرجعوهم كاملين اون ماجيسكيل باش يرجعنا فحال التكست اخر. ندوزو للباراغراف اللي موراها. باراغراف اللي موراها شنو كاين فيها؟ نشوفوا باغ اكزومبل واحد الحاجه اللي ما كايناش هنايا وحتى هي كتعلق بالمينيسكيل والماجيسكيل. نشوفوها هنايا كاينه في هاد الفليش هادي. نكليكو على هاد الفليش هادي بوليس تالي اتريبي، نجيو افي. شنو هي اللي هي بوتيت ماجيسكيل؟ بوتيت ماجيسكيل كيرجع لنا الحروف كاملين اون ماجيسكيل، ولكن الحرف الاولي كبير عليهم شويه في لاطاي. نجربوها ونشوفوها. كيف ما كتلاحظوا هنايا اس كبيره على الحروف الاخرين بينما كاملين اون ماجيسكيل. نشوفوها في الباراغراف، نكبروا الباراغراف شويه باش تبان لنا. هي بي اون ماجيسكيل والحروف كاملين اون ماجيسكيل بينما بي كبيره على الحروف الاخرين. كاين هنايا غنشوفوا سوليني. الا كليكينا عليها
كنكليكو على اس باغ ديفو، ها كنكليكو على اس باغ ديفو كيجي كتسطر بواحد السطر سامبل. نقدروا نبدلو ديك النوع د السطر من هاد الفليش هادي، ونقدروا نبدلو حتى الكولور ديالو. كنكليكو على هاد الفليش هادي كيعطينا هنايا بزاف ديال الانواع ديال التسطيرات. حنا نختارو تيغي بحال اللي عاملين في التكست اخر. ها هو رجع ما كناش مسيليكسيونين باراغراف، ديزولي. هنايا غنكليكيو عليها، ها هو رجع كامل اون تيغي. والكولور هنايا كنبدلوها في كولور دو سولينيومون، تختار الكولور اللي بغيتي. حنا نعملوها حمار مغلوق غوش فونسي باش يكون واضح شويه. شنو اخر باقي لنا في هذا الباراغراف هادي؟ هاد تي ام هادي كيف ما كتلاحظوا جات ماشي بحال كتابه اخرى عاديه، جات فوق الكتابه وصغيره شويه. كيفاش نقدروا نعملوها؟ نشوفوا مثلا بوغ ونطبقوا عليها نفس الحاجه اللي طبقنا على التي ام باش رجعت هيدا. غنجيو بوغ كتسيليكسيونيها، كنجيو لهاد اكس او كاري كيتسمى ليكسبوزون. اكس او كاري هاد ليكسبوزون دا الا كليكينا عليه تو سامبلومون كيف ما كتشوفوا كيرجع لنا بوغ نفوقيه وصغيره شويه. حاجه اخرى كاين الكونترير ديال هاد ليكسبوزون اللي هو لانديس. كيفاش الكونترير؟ غنجربوها على كونسي شوفوا كيفاش. كنجيو لهاد اكس او كاري اللي عملناها ليكسبوزون، كنجبروا وحدها اكس او كاري ولكن الكاري ديالها جا نتاحس منا، يعني لانديس. كنكليكو عليها كيف ما كتلاحظوا كونسي هودت تحت الكتابه وصغارت اللي هي جات الكونترير ديال بو. بون هاد الباراغراف ساليناها، ندوزو للباراغراف اللي موراها. شنو نقدروا نبدلو في هاد الباراغراف؟ نكبروها شويه بعدا. دونك عندنا هاد اب بي سي مضروب عليها. شنو نعملو بهاد اب بي سي مضروب عليها؟ هي باغي يعني الخط غادي يرجع مضروب عليها. نكليكو عليها تو سامبلومون كيف ما كتشوفوا باراغراف كامله رجعت مضروبه عليها. حنا سيدي بغينا نرجعوها هادي مضروب عليها ولكن جوج ضربات، يعني بجوج الخطوط جوج المرات. كيفاش نقدروا نرجعوها مضروب عليها جوج المرات؟ غنجيو من هاد الفليش هادي au lieu style est attribué effet autrefois كنجيو كنجبروا باغي دوبل. باغي دوبل يعني الدوبل ديال باغي هادي اللي عملناها هي باغي دوبل. كنكليكو عليها تو سامبلومون كيرجع لنا باغي دو فوا. حاجه اخرى شنو باقي لنا هنايا؟ باقي ايطاليك وباقي ستايل ديال الكتابه والكولور. دونك ايطاليك كما كتعرفوا تو سامبلومون كتكليكي عليها كتميل لك الخط كيكون واقف عادي، كتكليكي على ايطاليك كيميل. ها نجربوا وحدكم، ها الخط عادي كنكليكيو عليها الخط كيميل. دونك نخليوه مايل شويه. نشوفوا هاد هنايا، هاد كاين حداها واحد الفليش. نشوفوا هاد شنو فيها. فيها لي ستيل ديال الكتابه. هنايا بزاف ديال لي ستيل. كتجبر مثلا كتابه غومبليساج حداها، يعني عامره من داخل، ماشي الكولور ديال الكتابه ولكن من داخل باش عامره غومبليساج. دونك هنايا عندنا بلو، هنا عندنا غومبليساج فيه اورانج والكونتور ديالو بالاورانج حتى هو، هنا خاوي والكونتور ديالو بالبلو. دونك حنا نختارو غومبليساج بالبلو سامبل باش يكون بحال التكست اخر يكون داكشي واضح. كتكليك عليه كيتبدل لك ستيل ديال الكتابه. كاين هنايا بزاف ديال لي زيفي تحت، بزاف ديال لي زيفي بحال لومبر ديل وريفليكسيون. تقدر تختار اي واحد فيهم وتطبقوا على الخاص ديالك. بون حنا باش ما نضيعوش الوقت ما نشوفوهمش كاملين، تقدروا تشوفوهم راسكم. حنا نشوفوا مثلا ريفليكسيون، غنجيو غادي نختار اي وحده هنا باغازار. نختار مثلا هادي. شنو كامل هاد الريفليكسيون؟ كيف ما كتلاحظوا الكتابه كانت عندنا بوحده، دابا بحال اللي جينا وعملنا واحد المرايه، واحد المغواق هنايا باش كتعكس لك داكشي، كتعكس لك ديك الكتابه كامله متساحت. اي كلمه جينا كليكينا مثلا هنايا غيبان لك بلي تحت منا نفسها هي ولكن مقلوبه ومعوده، واللون ديالها خفيف شويه على ديك بحال ترونسبارون. بون هادشي اللي كاين في هاد هادي. ندوزو للباراغراف اللي تحت منا باش ما نطولوش عليكم بزاف. نجيو لهاد ابي هادي اللي فيها هاد الفرشه ديال الصباغه. هاد ابي هادي شنو كتقدر تعمل؟ هادي عندها الدور ديال الفوتر اللي كنقدروا ماشي الفوتر عادي اللي كتكون كتكتب في الدفتر ولا كتاب، كتجيب الفوتر وكتلون فوق الكتابه اللي عامله. هذا نفس الدور عنده الفوتر. كتكليكي كتجبر لنا بزاف ديال الالوان. كتكليكي مثلا كليكي على جون، ها كيف ما كتشوفوا الكتابه الكولور ديال الكتابه ما تبدلش ولكن تلون فوق منه بواحد الكولور اخر. نجيو لهذا الباراغراف هذه اللي هي قبل الاخرانيه. شوف شنو نبدلو فيها. هذه سامبل اللي هي الكولور. كنجيو لهاد الفليش هذه كتجبر لنا بزاف ديال الكولور، كتختار اللي بغيتي. حنا نختارو كولور حمار سامبل، ها هو نكبرو في الخط شويه باش يجي الخط واضح. باقي لنا اخر حاجه واللي قليل فيكم اللي كيعرفها هي هاد الخط هذه كيفاش نبدلوها بواحد الطريقه في شكل. كيفاش؟ انا نشرح لكم.
كنجيو لهاد الفليش هادي اللي تحت الكولور اللي قلت لكم فيها كاين بزاف ديال الحاجات، غنكليكيو عليها. غنجيو هادنا هو ماشي بولي ستايل اتريبي ولكن بارامتر افونسي. كنكليكيو على بارامتر افونسي كنجبروا ليسباسمون. هنايا ليسباسمون شنو هي؟ حنا كنكونوا عاملين نورمال، يعني الكلمات مكتوبين نورمال. كاين هنا جوج حاجات اخرين زايدين، كاين ايطوندي وكاين كوندونسي. غنجربوا كوندونسي. شنو هي كوندونسي؟ يعني الخط ديالنا غادي يرجع مضغوط. نجربوها كوندونسي. الا زدنا هنايا زدنا غادي الخط غادي يزيد يتفرق، بينما حنايا خصنا نكوندونسيوه يعني نضغطوه. غنقصوه هنا الكوندونسي كل ما نقصتي كل ما كيزيد تضغط. غنعملو مثلا حنايا 1.5 ولا 1.6. غنكليكيو على اوكي. كيف ما كتشوفوا الخط ديالنا مبقاش واضح كيف ما كان، فحال اللي زولتي له ليسباس بيناتو الخط تضغط رجع كامل مضغوط. وكاين الكونترير ديالها طبعا اللي هو ايطوندي، يعني الخط غادي يرجع مفرق على بعضو. كنكليكيو على ايطوندي. هادي الا زدتي غيتزاد يتفرق، الا نقصتي غينقص عادي. هادي عاديه. دونك حنا نعملو باغ اكزومبل 3. نعملو 3 ونشوفو الخط ديالنا كيفاش غادي يرجع. كيف ما كتشوفوا هنايا هو كيبين لك كيفاش كيتفرق باش انت تعرف فين ماشي. دونك حنا كليكو اوكي. كيف ما كتشوفوا ها هو هنايا تفرق عادي، جا كيعطي واحد الجماليه خاصه الخط. بون حبابي هادشي اللي كاين في هاد الدرس هذا، كنتمنى تكونوا استفدتوا. اهم حاجه ما تنساوش تبراتيكيو هادشي، تشوفوا الفيديو براتيكيو هادشي وعاودوه وعاودوه باش يبقى في راسكم وباش تمكنوا منه مزيان. وما تنساوش طبعا دعموا سبسكرايب لاشين ديالنا وبارطاجيوها مع اصحابكم. وشكرا على التتبع ديالكم، الى الحلقه القادمه ان شاء الله.